مرحبا جميعا ومرحبا بكم في قناتنا. في هذا الفيديو سنوجهكم خطوة بخطوة حول كيفية إصلاح مشكلة عدم عمل فيسبوك على الآيفون. أولا، اذهب إلى متجر التطبيقات واستخدم شريط البحث للبحث عن تطبيق فيسبوك. اضغط على تطبيق فيسبوك وقم بتحديث التطبيق. سيتيح لك تحديث التطبيق استخدام أحدث إصدار وميزات. اضغط على تطبيق فيسبوك واحتفظ به لبضع ثوان. الآن اضغط على حذف التطبيق وقم بحذف تطبيق فيسبوك. ثم اذهب إلى متجر التطبيقات وقم بتثبيته مرة أخرى لحل مشاكله. في مركز التحكم قم بإيقاف تشغيل الواي فاي ثم أعد تشغيله. تأكد من توصيل الواي فاي بالشبكة الأقوى لإصلاح عدم عمل فيسبوك على الآيفون. شكرا للمشاهدة. لا تنسوا الإعجاب والاشتراك